كلمة ولو جبل خطير وما سلام المعين وما تسمع يا نادر في هذه الزمن الغريب كلمة ولو جبل خطير وما سلام المعين وما تسمع يا نادر في هذه
zikir Walau soleh direwangi mondar-mandir awake obat magnet sirangan dikanggo zikir Walau soleh direwangi mondar-mandir awake obat magnet terus senangi وجاب الشكر علينا بدعا لله قال القدر علينا بزانها بالوداع وجاب الشكر علينا بدعا Sallu ala Nabi Muhammad